شبيك يا اخي، هبلت؟ علاش؟ شنو ال message اللي بعثتهولي؟ تهدد فيه باش تمشي لدار نسابي؟ تخافش، ما عندي ما نعمل. كلام كتبته وانا مش في صحني، خفت لما نكتب لك هكاكا ما تجيش، وانا حبيت نقابلك. صح، ال costume ها ولا عندك فلوس باش تشري كساوي؟ نادي، من فضلك تعمل زي من غير ما نوصلوا للتجريح. تفضل، ايش تحب عندي؟ حب شيء. انا قلت شفتك في الحالات الكل وانت تعدي في الامتحانات، كي تنجح، كي تطيح contrôle، وانت بطال، وانت تمد في يدك باش نعطيك مصروفك. قلت عاد ما يجيش ما نشوفكش وانت عروس. ما عرستش، كتبت صداقك هو، ارتحتي توا؟ اللي عملته مبروك، باللي راهو بيناتنا عشرة، ما ينكر في العشرة كان ولد الحرام. نادي يعيشك، نحبك تفهمني. فهمني، تراني نسمع فيك. نادي، تعرف اللي يستحيل نجم نعمل spécialité لهنا، ال concours صعيب برشا وظروفي ما تسمحش باش نعديها على عامين ولا ثلاثة، وزيد تعيين يعملوا فيه بالفلوس. نادي، نحبك، ما تتخيلش اللي عملته كان سهل علي. فكرت مليح، ما لقيتش حتى حل اخر، يلزمني نمشي لفرنسا، مستقبلي غادي، لهنا c'est fini. المستقبلين الايامات اللي عديتهم نهز فيهم، نستنى في النهار اللي باش يلمنا، ها؟ كل شيء بالمكتوب نادي. اي عادك انت مقتنعة والمكتوب فيه بيناتنا، اش بيك ما علي التليفون؟ ما حبيتش نقولها لك، انا حشمت منك. قول ما نجمتش تقولها لي خاطر ما لقيتش الشجاعة باش تواجهني، خاطر عارف روحك غلط معايا. لا محالة فكرة مش دونية، برت على فرنسا، امشي، شكون يعرف، بالك فرنسا تعلمك شوية رجولية. أنا كنت معك امرأة، أما أنت عمرك ما كنت راجل، وما ظهر لي كان باش تولي.